عارفين إن برج بابل هو السبب إن كل بلد بتتكلم لغة مختلفة؟ بعد ما خلص الطوفان ربنا وعد نوح إنه مش هيهلك الإنسان تاني، وبعد كده جه نسل جديد وكانوا ماشيين في الأرض لحد ما وصلوا للمنطقة اسمها أرض شنعار وسكنوا هناك. وفي الوقت ده كل البشر كانوا بيتكلموا لغة واحدة. وفي يوم اتفقوا البشر إنهم يبنوا في أرض شنعار برج عظيم يوصل لحد السماء عشان لو حصل طوفان تاني ما يهلكوش، وكمان يتحدوا بيه ربنا ويقولوا إنه مش هيقدر يهلكهم، وكمان كانوا عايزين يعملوا لنفسهم اسم وهيبة قدام كل الشعوب. وزي ما ذكر الكتاب المقدس ربنا نزل وبص على البرج اللي كان البشر بيبنوه، وساعتها ربنا قال: البشر دلوقتي كلهم بيتكلموا لغة واحدة واتفقوا يبنوا برج عشان يتحدوني بيه، وأي حاجة هيتفقوا عليها بعد كده هينفذوها. أنا هنزل وبلبل ألسنتهم عشان ما يفهموش بعض. وفجأة كل واحد بقى يتكلم لغة مختلفة عن التاني وما بقوش فاهمين بعض، فوقفوا بناء البرج وابتدوا يتفرقوا في كل الأرض، وعشان كده اتسمى برج بابل. وربنا كان عايز الإنسان ينتشر ويعمر في الأرض، لأن البرج اللي كانوا البشر عايزين يبنوه كان ضد مشيئة الله، وعشان كده الله بلبل ألسنتهم. وانت كمان صلي معايا وقول: يا رب علمنا نتواضع زي ما بتحب ونبعد عن الكبرياء والتحدي ليك. ساعدنا نعيش حياتنا لمجدك ونفهم بعضنا ونحب بعضنا زي ما انت عايز. آمين.